هلو حبايب، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم راح اسوي وياكم حلاوة التمر، او ما اعرف شو تسموها انتو. فهنا خلينا هيل على التمر ومي ورد، هم خلينا شوية عمود لا تنعدم بس نكهة. وهنا عندنا سمسم قاع نحمسه شوية على مود يطلون. عندنا الزبد، خلينا الزبد على التمر شوية يعطي نكهة حلوة. وهنا موعنا الزبد على التمر. وهنا عندنا السمسم. وهنا جبنا ماعون حتى شنو نخلي بيه. وهنا ماما قاعد تسوي، الله يحفظها، قاعد تسوي لنا تمر تلكلكه وخلته بالسمسم. وهنا صار جاهز السمسم والتمر، التمر بالسمسم. وهنا والله نسوي بيه. وهم خليته بالراشي، هم مال راشي، هم نخلي للراشي هم. وهنا جهز عندنا، سويناه كلهن، خلينا الماعون مال سمسم والماعون مال راشي، ونجيب الراشي نخليه. ومشاهدة ممتعة، وإن شاء الله يعجبكم الفيديو. لا تنسون لايك والاشتراك بالقناة، ويوصلكم من كل جديد من قناتي. وإن شاء الله يعجبكم الفيديو. باي حبايب.